السلام عليكم. وكيل المتكلم ابو درع كبير النجف، يا بعد قلبه على الماي، يا بعد قلبه. امس سدينا اني ونجم الجواكر، ومع العلم ابو حي ابن النجف قاعد يم نجم الجواكر، زين يا بعد قلبي. وابو حي حكم لنا، تصوير موجود، زين يا بعد قلبي. اسمع خضوع نجم الجواكر، تصوير موجود يا ولدي، بس مشهد موجود، اسمعوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. الصاعد للمايك ابو حي بن النجف، قائد ومؤسس فرقة الجي ار عامة بالتليجرام. راح يصير شد بين الولد الاثنين، نجم الجواكر ابن الحلة والولد ابو درع ابن النجف، راح يشدون بس ربط بتحكيمي. ابو درع ابن النجف قابل بيه؟ ايه ابو قابل. okay. ابو نجم الجواكر قابل بيه قلبي؟ قابل يا راحي. okay ابوي، هاي بصمة القبول. ابوي نجم الجواكر ابن الحلة، نزلت لك النقطة الأولى، خصمك ابو درع ابن النجف السبب 3 بالمفرد. حبو بصمات موجودة، راضي بيها حبو حق الله؟ قابل حكم هذا. تمام، بس النتيجة 1-0، درع 1 ونجم الجواكر 0. حطاب. عد قلبي، وخاف يقول الخضوع تزوير ما ادري شلون. اسمعوا الشد ابو حي ذا مفردة بس اسمعوا نجم الجواكر شلون شد، اسمعوا. يلا حبي نجم الجواكر قلبي، انت مبدل مفردة الشدة هسه. المفردة تقول بث حبه بالاتصال، كاتبها شوفها وشي شو يلا حبيبي. يلا ما يخالف، يلا نجم. انا على ابو بلاع العراق، كل سمك بزب لا ابو حدث لا ابو حويدث، كل سمك بزب لا ابو الكبث. شنو حدث؟ شنو حويدث حب؟ بعد قلبي هنا اعطى ثلاث مفردات، زين يا بعد قلبي، وبصمة شد موجودة. سمعوا هنا نغلط على الحكم، سمعوا غلط لابو حية، ومع العلم كان يم ابو حية هو يشد، سمعوا. حب نجم، نزلت يديك النقطة الثانية، شنو خوف ماكو شيء؟ شنو المفردة بس تقول له حدث وحويدث؟ شو تريد اسد؟ ليش ما تقبل بيها؟ البصمة بتاع مشاركة، يلا. شنو ابن الزربة؟ شنو ابن الزربة؟ شنو تسب الحكم؟ انا ذاكر بالقانون يسب الحكم خضوعا شو امه؟ طالب لا تسلم جواد، انا على ابوك ابو الهلة، وين تعرف شو؟ لو هنا غلط على اخوه، غلط على ابو حية. بعد العلم ابو حية قاعد يم النجم مع تصوير، اسمه خضوع. السلام عليكم. وعليكم السلام. صاد المايك ابو حية ابن النجف، قائد ومؤسس فرقة الجيار. ابو صار شد بين الولد الاثنين، نجم الجواكر ابن الهلة والولد ابو درع ابن النجف، بتحكيم الشدة وبس ربط، وبصمات الشد كلها موجودة، قبول وقانون وبصمات شد. وابو نزلت اول نقطة على الولد نجم الجواكر، قابل بيها، والثانية شمرت لهم مفردة بث، يقول له حدث وحويدث وكبث، مع العلم انه حدث وحويدث ما بيها الربط، وكبث مفردة ثالثة اضافية. المهم هم النقطة وما ادري شنو، ردت انزلها علي الولد، فتحت بصمة، قال لي سمعني البصمة لا ازرب عليك ما ادري شلون. المهم غلط على الحكم وبصمات موجودة، وانتم تدرون اللي يغلط على الحكم واللي يسبه خضوع عام. فتم خضوع الولد نجم الجواكر ابن الهلة، كاظم نفسيته على يد ابو درع ابن النجف، 3 مالص من الرقبة، وبصمات الشد موجودة وكل شيء موجود، كل شيء موجود يمان الحكم ابو حي. حبوي ابو درع، عندك شيء تقوله بالخضوع؟ حبي اقول له عندك بالفطاحل ما عندك بيك، انا بطيز امك الحاط بين ايشان اديوس ام امك اعلقها، زين يا بعد قلبي. هذا اخوكم وراسته بتحكيمك وشيل تبلع العيون شقاق من الناصرية فرقة اليهود.